عاود عاود شوفوا يرحم ما تكبر العدو تاعنا ماشي الامن. عندنا عدو واحد هو القاوري اللي باغي يدير حنا الفراك. العدو تاعنا مو الامن يرحم والديك. الاخر فيك ما عنده خو ولا ولد عمو بويسي. يرحم والديك ما تسابكوش معاه، ما تسابكوش معاه. شوفوا شوفوا شاهد مصطفى تشهد على قوس الحق بربي ان شاء الله راه شهيد عند ربي. فهمتوا؟ مصطفى الله يرحمه ويتسماه راه شهيد عند ربي ان شاء الله. وديروا في بالكم الشباك مع الامن جنبه. وهذه راهي بلادكم، هاجمونا هما. هذه راهي بلادكم يرحم والديك، هذه راهي بلادكم. راه في وسطكم ناس والله ما تعرفوهم، راه باغيين يشعلوها. الى شعلت بلادكم.